السلام عليكم المشاهدين المشاهدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ ماني كانت لاباس دارون الصحة لاباس، الحمد لله. يرحم ربي الأموات جميعا يا رب، يرحم ربي يرزق ربي جنات الفردوس يا ربي، الحرمة يعفو واللي مريضين يا ربي، نعفو في الجميع يا ربي الحرمة. اوا اليوم جبت لكم فيديو جديد. سمحوا لي، راه بزاف اكثر الناس كيقولوا لي، راه صحاباتي اللي كيجيو عندي كيقولوا لي راه كطاطلي بزاف على الفيديوهات. وراه داكشي اللي عطا الله هو هذاك، كنطيبو ولكن باش نصورو كنتعكسو على داك التصاور. المهم جبت لكم الفيديو الجديد ديال الحمص. ايوي حاونت الفيديو الجديد الحمص يفول كيبارك الله. الحمص ماشي غير تنتكاح يكرمون، ماشي غير نبقاو نديرو في الحريره الكياس داكشي كلشي عرفتو، الحتاسو يقولوا ليه الكياس، ولا نديروه في الكرعين. لا، الحمص فيه شحال من حاجة خصك ديريه فيه. الحريره هي ويني كاين اللي غادي تبقاو تطحنوه، خصكم تهزوه وتطحنوه ديروا فيه غير يتهرمش بحال هربل كيجي في الحريره. يا سلام يا سلام، الا دوزتو في مورينيك كيجي في الحريره زوين بارك الله، ما تشبع منه، مع شوية النافع البلدي مع كلشي داكشي. الكروية الا كاع كاينه الكروية راه بارك الله يا سلام، داكشي كلشي ديروا ليه في مورينيكس كيجي زوين بارك الله. انا هكا اللي كندير الحريره ديالي عبد الخطرات بالبلبوله، الشعير، الكرنب مزيان، الدقيق ديال الزرع، وكندير فيه شوية الزيت العود وشوية النافع البلدي، شوية كلشي، شوية داكشي كلشي كنهزو، ما كيخطاني انا في الكوزينة ديالي الحمد لله، ولا تازوك النيت الزعتره. المهم الفيديو ديالنا اليوم هو ديال الحمص. الحمص يستحنى يفول كي بارك الله، يفول كي يبوصفير الماء ديالو مزيان البوصفير، كترطبوا فيه، كترطبوا الحمص. ها هو ما عرفتش شفتوه ولا لا، ها هو داك اللي مدقوق هرمشتو، ها هو مدقوق. وها سمحوا لينا راه مع الناس كيصيبوا هاد الشيء لازيكوات حاشاكم. ها شوفوا، ها الحمص صحيح وها الحمص مهرمش. شفتوا؟ كديروه في الماء، هذا كديروه في الماء يرطب فيه، لغت ليه داك الماء كتشربوه، كيحيد داك بوصفير، كينقي 40 يوم ولا كاع ما تكمليها بارك الله، كيحيد داك الطماريط ديال بوصفير. الحمص ثاني هذا ثاني غير خصو يدق مزيان، الا غديروه لوجهكم مع دانون مسوس ولا شوية الليمون كيجي زوين في الوجه بارك الله. هو داكشي اللي كاين هو. ولا بغيتو تخلطوه مع داك سميتو التجلاليه، الله الا الله يفكرنا في الشهادة، يباون سماستين سوس الفول، الله الا التجلاليه. انا كنسمع شي حاجة كدرونجيني في هذا، كان هذا هاتيها زرمت، هاتيها ها الماء بارك الله، إيكا بارك الله تا ما خير. الحمص فيه شحال من حاجة مزيان للقلب، الماء ديالو مزيان للكوليسترول، مزيان لهذا البوصفير، مزيان اي الاعراض الخايبة مزيان ليها الحمص، راه مزيان بارك الله. البنات اللي بغاو الوزن، عيالات اللي بغاو الوزن، اما حنا راه السكر مرة نطلعو مرة ننزلو، الا غير كناكل شوية راه كيبان فيا، الا كندير الريجيم كنطيح. ها هادشي اللي كاين. راه دوك الايامات درت الريجيم صافي طاح ليا ال tension الحمد لله الشكر لله. وداكشي اللي كاين. فول كيحس ليلو، درتو في سليلو، غادي نشارك معكم بعض اللقطات. راه مزيان في سليلو بارك الله، حيت كيطلبوني بزاف، كاين كيطلبني كيقول لي ربي ديري لينا سليلو، صايبي لينا سليلو، ديري لينا البهله، ديري لينا هادي، ديري لينا هادي. هو داكشي اللي كاين. غادي تشوفوا واحد السيدة دابا غتقول لي بغيت تاني سليلو، الا ما شافت تاني الفيديو ديالي عزيز عندها تشوف مسكينه شي حاجة كتقول لي صايبيها ليا، ما فيها باس كنصايب انا للناس. هاتي هاي ربي، ها تما خير تايقه هاد الشتا تيستحنا الحمص يفول كي الصح تيفرخي اللي داري لا فقر الدم، داري لا بوصفير، هاتي فول كي يا ونت. الماء ديالو، انا هضرت دابا على الماء ديالو على قبال بوصفير. الماء ديالو راه مزيان، كترطبيه الغد اللي كتشربو مزيان، لا العيالات لا الرجالة لا الدراري لا كلشي مزيان ليكم. وثانيا هذا ديالو الا طحن مزيان الماسك لوجه كديروه ليه، ومن بعد كتغسلوه، كتبقاي تغسليه مزيان وكديري الغط ليه ديك البوماده ديال الشمس. هو داكشي اللي كان. اي حاجة كديروها الماسك راه لابد من بوماده الشمس. هو داكشي اللي كاين المشاهدين عزاني فولكين دركيس كان تسكيف نتا الكرويت. الكرويت راه كيجي فيها حتى داك الخبز زوين. الدراري كيديوه للمدرسة، هي الدقيق ديال الحمص راه مزيان مزيان في سليلو. انا راه درتو دابا في سليلو، راه غنوريه لكم. مزيان في اي حاجة الحمص ديروه فيه، ماشي كنتسناو حتى هذا رمضان كيديروا الناس بنادم صايم وكيدير داك الثقل بزاف على المعدة ديالو. راه بنادم يبقى يدير الحمص ديما بلا رمضان، ديما بلا رمضان، ديما هذا ديال الحمص راه مزيان ديما. راه قلت لكم اش غيديروا ليه. الا بغيتي ديروا غير الحريره عادية هرمشوه ها كيجي زوين، يتهرمش غير شوية. هذا راه دابا انا هرمشتو حيت انا كنديرو في الحريره في الخطرات. مزيان لكلشي، الكوليسترول كلشي مزيان ليه. هذا الامراض ياك عرفتوا، البروستات اللي كيكونوا عند عرفتونيت الرجالة مزيان ليهم الحمص. الماء الحمص راه مزيان، كيحيد حتى البرد، كيحيد كلشي. وهذا الاخر ها هو كلشي مزيان. ها الفولكي هو داكشي اللي كاين. ها هما المشاهدين ديالي اعزائي فولكي. ها سليلون راه صيبتو، راه غادي نوريه لكم في هذا. ها هو صيبتو بارك الله. كاين فاش كيطلبوني البنات كيقولوا لي صيبيه لينا، ها هو العيالات كيقولوا لي صيبي لينا سليلو. هو داكشي اللي كاين. كاين اللي كيبغي نوريه في الفيديو، كاين اللي كيقول لك ما توري لي انا، الله يرحم والديك ما توري لي هذا ديالي الحاجة الا صيبتيها ليا. درت نيت الكراوش داك النهار للسيدة قالت لي ما توريه ليا في الفيديو. واحدة ثانية مسكينه قالت لي صيبي ليا السمن. هو داكشي اللي كان. قلت لها بنتي نقلي غير في الفيديو ديالي، قالت لي واخا نقل فيه ما عرفتو. هو التحية للناديه، تحية الناديه. ها هو سليلو، غندوق منو، نهز منو شوية. والله راه حتى واحد البسطيله كنت صيبتها راه ما وريتها لكم، عاوتاني صيبت وعاود صيبت. بسم الله. بلاتي سمحوا لي حتى ندير به الفيديو هو الاول، ندير الفيديو هو الاول، راه نسيت ما درت به الفيديو. وصي سيد توين بدا يستحمى. هاتي صرام تبارك الله. بسم الله. ما والله هذا ما خش هذا من الباب والله لا سلام نتحلج انت يستحمى سامحمتي. هاي المال بارك الله. كاع استمنت السكر كلاصي قياس. هاي الملايكة ولكي المسكة الكوزة خليتهم في الفران، حتى الكوزة اللي خليت في الفران اما المسكة كطحن ديك الساعة. الكوزة كنديرها في الفران حتى كنحيد داكشي اللي طيب كنخليها هي كنساها، ومن بعد عاد كنطحنها كتجي زوينة النسمه ديالها بيبيسه. نسيت ما وريتها لكم. المهم كلشي داكشي درتوه فيه، كلشي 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 شبات زوينين. الجنجلان كيلو الجنجلان، اللوز كيلو، جبت كيلو وكان عندي هاد اللي جبت نص كيلو وكان عندي نص كيلو في الدار عبرتهم كيلو. كاوكاو اللي درت فيه نص كيلو. هذا داكشي اللي كاين. هو النافعة بلدي، حبت حلاوة. ايوا هادشي اللي كيكون في سليلو، شي حاجة اخرى لا، من غير الحمص طحنتو حتى هو الحمص. المهم راه غادي تشوفوا كلشي ان شاء الله. الحمص طحنتو حتى هو داكشي اللي كاين. درت فيها اوا غير قولي ديك 15 درهم اللي درت فيه، واني جا كثير بارك الله. درت فيه غير 15 درهم، 300 ريال اللي درت فيه، جا بارك الله زوين. داكشي اللي كان. الدقيق كيلو، موازي الظلام طويلة بارك الله، جا بارك الله. عارفه ما خسرتيها غير بارك الله الزيت، حيت منو ما درت فيه الزيت الزيتون، ما درتها، درت فيه غير الزبدة. دوبتها بارك الله وصفيتها. هادشي راه بعدا نقول لكم قبل كل شيء، هادشي راه تغسل بارك الله، تنقى هو الاول. انت الناس اللي كنعرف نقاوه بزاف عند العشابه، واحد العشاب نقاتو ليا كلشي مرتو بارك الله. انت انا العوينات قلال نقات ليا كامل داكشي، نقات ليا الجنجلان كلشي بارك الله، نقاتو ليا الله يعطيها الخير. عاد غسلت انا داكشي في الدار، غسلتو نشفتو، عاد درتهم ثاني في الفران. عاود ثاني راه ما وريت لكم، عاود ثاني ديتهم ليه طحنهم ليا في الماكن ديالو. ها داكشي اللي كاين. شحال هادي ما عمرني باقي مشيت معاكم للسوق والله. كاين واحد هنا غير في المسيرة، ما كنحمل الزحام ديال السوق، عبد الخطرة تمشي ليه وصافي. طحنت عندو كامل داكشي الله يعطيهم الخير. المهم داكشي اللي كاين. انا الغسيل وهادشي صيبتو وداكشي اللي كاين. بسم الله. كنت حنا يسر بحال ربي نفصل غير غالية الكاسوتين يفركين اتاي تفلايز اي تشاب نكي تفلايز. اما الغرغور هذه مش كتجوج لا هو تنمرتنن كنت يحفظ ربي. باي باي عليكم المشاهدين المشاهدات، يلا حتى نشوفكم ثاني مرة اخرى ان شاء الله، ولا حتى تشوفوني نتوما مرة اخرى ان شاء الله نتلاقاو. كنتو لي فار الحمص طبعا نشوف هي الحمص ديروا فيه سليلو، راه مزيان فيه سليلو، مزيان فيه الحريره، مزيان كلشي. وداك الشيء اللي كان ترى هاد الخطرة نديرو لكم في نصايبو في العصير، اي عصير بغيتو، تفاح، البنان، اللي بغيتو، ولا دانون ديال ال pistache، الموز، اي حاجة ديال دانون. حتى دانون كيجي فيه زوين هذا مع دانون الحليب كطحنيه وشي تميمرات، يا سلام ما نقول لكم. اريس بالرتسه هو كنتي الصبح ربي انسو انصل تصليت نح حلايدنا تسعة الليل. يلا تنميرت الند. يا حنا السلام عليكم. هو الدقيق راه حمرناه، راه غير دابا مع الضو جاب هاد اللون، راه محمر ودرت فيه الحمص ياك عرفتي الدقيق ديال طحنت الحمص غسلته. المهم راه القاعدة راه قلتها لكم كلشي داكشي اللي كيدار فيه. هاد السيدة بغات فيه الحمص وبغات فيه الجنجلان. المهم راه تبعوا الطريقة. ها هو حمرنا الدقيق كيلو ديال الدقيق والحمص كيلو حتى هو. المهم كلشي كيلو كيلو. وها اللوز شفتو كي داير بارك الله، مطحون بارك الله حتى ولا بحال العصيده. شفتو الجنجلان كلشي. انا غادي نخلط دابا هادو ومن بعد ان شاء الله غادي ندير ليه المسكه الحرة. المهم والزبده غادي ندوبها ونخليها حتى تبرد. المهم ان شاء الله تتبعوا معايا الطريقة. هاد السيدة راه بغات سليلو. حنا شفتو كيلو ديال الدقيق ها هو راه محمر، راه غير الضوء ديال ال portable اللي دار ليه كدا راه محمر. ودرت ليه الحمص، ديك السيدة بغات فيه الحمص، بغات فيه كلشي. قربنا لكم رمضان، الدقيق ديال الحمص راه مزيان، راه هضرت لكم على الحمص راه مزيان. وها اللوز مطحون والجنجلان مطحون. بارك الله كلشي هاد الخير. غادي نخلطو دابا، نخلط هاد الجوج حتى يتخلطوا مزيان، ومن بعد غندير ليه النافع وحبه حلاوة والمسكه الحرة والزبده غادي ندوبها. المهم تبعوا معايا الطريقة. شفتوا هذا راه مطحون حتى ولا بارك الله بحال شفتوا تبارك الله ما شاء الله. زدت ليه نص كيلو د الكاوكاو ها هو، ويعني راه ما درتو في الزيت، درتو في الفران حتى تقلا وطحنتو. ها هو طحن مزيان حتى ولا فيه الزيت، شفتوا الزيت ديالو. وها الزبدة راه ذوبتها هي، شفتوا الزبدة هي راه ذوبتها، ها هي نص كيلو ديال الزبدة. هما راه خلطتهم كلشي. المهم غادي نجمعهم مع الدقيق حتى ينسجموا مزيان، يتخلطوا مزيان الجنجلان هو واللوز، وان شاء الله نخليهم حتى الغدا عاد ندير فيهم الزبدة وندير. المهم راه غنوري لكم كلشي الطريقة. دابا نتعشاو وعيينا حتى الغدا ان شاء الله، وعييت حتى الغدا ان شاء الله الا قالها الله. هو الجنجلان راه بغيت نزين به سليلو، ها هو راه قسمت سليلو، ها هو قسمتو. هذا راه ما غادي ندير ليه لا الزبدة لا والو، قسمتو. ها الاخر اللي غادي نصايب راه رمشت عليه اللوز، وغادي دابا نغربل عليه القرفه، غربلتها ولكن غنعاود ثاني نغربلها، وحبه حلاوة والنفع البلدي راه غادي ثاني راه غادي نغربلهم وندير لهم العسل السليلو، ندير ليه العسل وندير ليه الزبدة، راه ذوبتها الزبدة راه وريتها لكم، وندير ليه الا غادي نزيد ليه السكر glacé. ها حنا هذا دابا راه ما غادي نخلي هذا، ما غادي ندير ليه الزبدة لا والو، غنخليه غادي نخدم هذا اللي غادي نصايب. هذاك الشيء اللي كاين المشاهدين. شفتوا هادو ندير ليه سمسم، اش كيقولوا ليها الناس سمسم، هذا الجنجلان غادي نزينو به. كانت قرب حوند سليلو، قرب حوند رمضان. هاد الايامات عطينا غير الماء بارد والحاجة البارده، ونديرو شوية سليلو، شوية سليلو فيه المكونات زوينين تبارك الله. راه طحنت فيها حتى الكوزه، حتى الكوزات هادي كاع التيس، حتى الكوزات. هاهي كانت المشاهدين هزاني فولكين. ايوا راه كبيت عليه العسل، العسل طبيعي بارك الله مزيان طبيعي. ها هو راه غنوريه لكم، ها هو راه كبيتو، راه شفتو طبيعي. غادي ندير ليه دابا كلشي نجمعو بالعسل وندير ليه السكر glacé. ها سليلو يفولكين بارك الله، الا نقيس القوامات، الا قيس كلشي بارك الله يفولكي يفرد خالي. هو راه خليته حتى يتشرب من الزبدة، راه بارك الله ذوبتها وصفيتها مزيان، عاوتاني صفيتها. شفتوا بارك الله شحال زوين، يا بارك الله غير المعناتها ترى تشح غير هذا كيكون ليه السم الخيران، يا القرفان تبارك الله، يا كلشي مزرم تيرا التاج، يا السكر glacé القياس بحال العسل. تمنت ولكن العسل زوينة حره زوينة، العسل ديال تازوك النيت، داك العسل مزيان. شفتوا وراه نخليه واحد شوية وان شاء الله ونقدمو لكم. نقطع منه شوية سليلو بارك الله جا زوين بارك الله، والله ما تشبعوا منه. ومرحبا بكم عندي. سمحوا لي العيالات الحوامل، سمحوا لي ما عندنا ما نديرو. هادشي اللي درنا في القناة درنا فيها طبخ ودرنا فيها الاعشاب، عمرتو بارك الله بالجنجلان. شفتو الجنجلان محمر بارك الله، شفتو تما خير تبارك الله. هاي كستحنا. كوناني الطفل الخير حتى كمينس. يا بارك الله هاتي ها الملايكه. اجي بوتي اجي صوريني. بارك الله هي غير الماء يستحنى كنت الصبح ربي. وصين سيد توين تيستحنى. هاتي صرام تبارك الله. بسم الله. وما الله هاكا ما خش. هاي من الباب والله لا سلام نتحلج انت يستحنى سامحمتي. هاي المال بارك الله. كاع السمنت السكر كلاصي قياس. هاي الملايكة ولكي المسكة الكوزة خليتهم في الفران، حتى الكوزة اللي خليت في الفران اما المسكة كطحن ديك الساعة. الكوزة كنديرها في الفران حتى كنحيد داكشي اللي طيب كنخليها هي كنساها، ومن بعد عاد كنطحنها كتجي زوينة النسمه ديالها بيبيسه. نسيت ما وريتها لكم. المهم كلشي داكشي درتوه فيه، كلشي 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 شبات زوينين. الجنجلان كيلو الجنجلان، اللوز كيلو، جبت كيلو وكان عندي هاد اللي جبت نص كيلو وكان عندي نص كيلو في الدار وعبرتهم كيلو. كاوكاو اللي درت فيه نص كيلو. هذا داكشي اللي كاين. ايوا النافعة بلدي، حبت حلاوة. ايوا هادشي اللي كيكون في سليلو، شي حاجة اخرى لا، من غير الحمص طحنتو حتى هو الحمص. المهم راه غادي تشوفوا كلشي ان شاء الله. الحمص طحنتو حتى هو. هو داكشي اللي كاين. درت فيها اوا غير قولي ديك 15 درهم اللي درت فيها، وانا جا كثير بارك الله. درت فيه غير 15 درهم، 300 ريال اللي درت فيه، جا بارك الله زوين. داكشي اللي كان. الدقيق كيلو. موازي الظلام طويلة بارك الله. بارك الله عارفه ما خير سمعتيها غير بارك الله. السي حيت منو ما درت فيه الزيت الزيتون، ما درتها، درت فيه غير الزبدة. دوبتها بارك الله وصفيتها. هادشي راه بعدا نقول لكم قبل كل شيء، هادشي راه تغسل بارك الله، تنقى هو الاول. انت الناس اللي كنعرف نقاوه بزاف عند العشابه، واحد العشاب نقاتو ليا كلشي مرتو بارك الله. انت انا العوينات قلال نقات ليا كامل داكشي، نقات ليا الجنجلان كلشي كلشي بارك الله، نقاتو ليا الله يعطيها الخير. عاد غسلت انا داكشي في الدار، غسلتو نشفتو، عاد درتهم ثاني في الفران. عاود ثاني راه ما وريت لكم، عاود ثاني ديتهم ليه طحنهم ليا في الماكن ديالو. هو داكشي اللي كاين. شحال هادي ما عمرني باقي مشيت معاكم للسوق والله. كاين واحد هنا غير في المسيرة ما كنحمل الزحام ديال السوق، قبل الخطرة تمشي ليه وصافي طحنت عندو كامل داكشي الله يعطيهم الخير. المهم داكشي اللي كاين. انا الغسيل وهادشي صيبتو، وداكشي اللي كاين. بسم الله. كنت حنا يسر بحال ربي نفس الغلاط غير اللي كسوتاي يفركين اتاي نتفلايز اي تعشاب نكي تفلايز. اما الغرغور هادي مش كتجوج لا، هو تنمرت النون كنت يحفظ ربي. باي باي عليكم المشاهدين المشاهدات، يلاه حتى نشوفكم ثاني مرة اخرى ان شاء الله، ولا حتى تشوفوني نتوما مرة اخرى ان شاء الله نتلاقاو. كنتو لي فار الحمص والله نشوف هي نتاع الحمص. ديروا فيه سليلو، راه مزيان فيه سليلو، مزيان فيه الحريره، مزيان كلشي. وداك الشيء اللي كان. حتى هاد الخطرة نديرو لكم في نصايبو في العصير، اي عصير بغيتو، تفاح، البنان، اللي بغيتو، ولا دانون ديال ال pistache، الموز، اي حاجة ديال دانون. حتى دانون كيجي فيه زوين هذا مع دانون والحليب كطحنيه وشي تميمرات، يا سلام. ما نقول لكم اليس بالرتسه هو كنتي الصبح ربي انسو انصل تزاليت حلا يدنا تسعة الليل. يلا تنميرت الند.